هلا وشلونكم؟ طلبتوا مني تتبيلة الأجنحة اللي ترهم بالفرن وعلى الفحم وبالمقلاة بنفس الوقت. بالبداية استخدم الأجنحة ذبح عراقي، أزيل منه الجناح الصغير، هذا ما استخدمه بالأكل، أني أرميه، وأغسلها بمي وملح وخل أبيض وأنظفها تمام. أضيف عليها ملعقتين أكل زبادي، نصف ملعقة معجون طماطة، نصف ملعقة معجون فلفل أحمر حلو، ملعقة أكل خردل، أضيف عليها ملح وفلفل أسود وبابريكا، بودرة بصل وثوم وزنجبيل وزيت زيتون ورشة دبس رمان، وأخلي عليهم عصير ليمونة كاملة، وأقلب كل هاي المكونات لحد ما تختلط عندي، واترك هاي التتبيلة تقريبا من الليل أو أقل شي ساعتين. البطاطا أقطعها بهالشكل وأغسلها وأضيف عليها ملح وفلفل أسود وأريجانو وبودرة ثوم وبصل وزيت زيتون وأقلبها، يصير عندنا جاهز الأجنحة والبطاطا. بصينية الفرن وهاي قالب عندكم مرق زبدة، وأصف الأجنحة بهالشكل وأضيف وياها البطاطا وأغطيها بورق زبدة مبلل وأدخلها فرن حامي الرف الوسط، نار من أعلى وأسفل، على درجة حرارة 200، تاخذ تقريبا 45 دقيقة وتستوي عندي بهالشكل وتذوب هي والبطاطا، وبلف عافية.